السلام عليكم اصدقائي، رجعنا لكم اليوم باجواء خاصة بالعودة المدرسيه. دخلت المرجان باش نوريكم جميع المستلزمات اللي محتاجينها من ادوات مدرسيه، حقائب. غادي نبداو بهاد ال cartable هادي اللي الثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. فيها بزاف ديال les motifs، فيها هاد اللون، فيها اللون الاخر، فيها جوج ديال الالوان تقريبا في هاد الموديل. هاد الشكاره الثانية الثمن ديالها 250 درهم، الحجم ديالها كبير وثقيله واحد شويه. فيها هاد ال motif الاول ديال البنات، وفيها هاد اللي فيها الكحل والاحمر، وفيها ال motif الاخر اللي فيه الزرق. كاينه هاد ال cartable هادي اللي فيها الاحمر، الثمن ديالها 150 درهم، فيها هاد جوج لوينات. وكاينه هادي الثمن ديالها 160 درهم، كتبري بحال هكا، فهاد الالوان هادو، ال gris، الاحمر، ال rose والكحل. كاينه هاد ال cartable هادي الثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. فيها هاد les motifs. كاينه هاد ال cartable هادي اللي الثمن ديالها 3000 ريال، 150 درهم. كاينه عندنا هاد الشكاره اللي دايرة 130 درهم، 2600. فيها هاد les motifs هادو بالنسبة للوليدات اللي كاينين في primaire. كاينين هادو بالنسبة للبنيتات، هادو كاملين نفس الثمن، 130 درهم. عندنا هاد اللوينات، هاد الموف هذا، كاين هاد الزرق اللي شفناه في الاول نيت. عندنا هاد الشكارات اللي كيكونوا بالرويد، الثمن ديالهم 360 درهم، 7200. كيجيو فيه بزاف ديال les motifs. voilà، ها هما من اللور، كاينين ديال فولا، ديال باربي، بزاف ديال الانواع. كاين هادي اللي في ال bleu ciel. كاينين هادو الرويد ديالهم كبار، الثمن ديالهم 550 درهم، 11000 ريال. هادو بالنسبة للبنيتات كاين في اللون ال rose، وكاينين هادو بالنسبة للدراري فيهم الكحل والاحمر. فيهم حتى هاد الحماية من التحت ديال البلاستيك، وثقالين في الهزة ديالهم ثقالين. كاينين حتى في هاد ال motif هادو. كاين عندنا هاد الشكاير ديال les sacs، هادي الثمن ديالها 1200 درهم، 24000 ريال. وكاينين هادو اللي فيهم هاد ال motif هادو، الثمن ديالهم 850 درهم، بحال هاد اللون بحال هذا. وكاين هادو les unis، هادو كاملين la marque ديال les sacs، 850. voilà، هادو هما اللوينات اللي فيهم. كاين هادو كيجيو على شكل les sacs، ولكن هما marque عاديين، فيهم حتى شي marque. الثمن ديالهم 150 درهم، حتى la qualité ديالهم شوية ناقصه. كاينين هاد lunch bag، الثمن ديالو 110 دراهم، 2200. كاينين فيهم هاد اللوينات هادو، كاين تقريبا ثلاثة اللوينات، الخضر، الزرق وهاد الاحمر. كاين عندنا هاد الادوات المدرسية، ما نقدرش نقول لكم كل حاجة الثمن ديالها، ولكن قربت لكم باش تبان لكم كل حاجة اللي مهتمين بها تعرفوا ثمنها. voilà، كاينين هنايا les stylos، كاينين les feutres، كاين سكوتش، كاينين كلشي، كاين UHU. المهم غادي نخليكم باش الا كنتو intéressés بشي حاجة تبان لكم الثمن ديالها. كاين هاد الملونات. عندنا هاد les lunch box، كاين الثمن ديالو 200 درهم وكاين الثمن ديالو 220، ولكن خلطوهم، ما بقيناش خلطوهم بجوج، ما بقيناش عارفين اللي الثمن ديالو 200 ولا الثمن ديالو 220، حيت كانوا حدا بعضياتهم. يعني 4000 وكاينين ديال 4400. كاينه هاد الشكاره الحمراء اللي الثمن ديالها 700 درهم، كتجي هي و lunch box ديالها ثقيلة وحتى الروايد ديالها كبار. كاينين هاد الشكاير هادو الثمن ديالهم 490 درهم، الروايد ديالهم شوية صغار ولكن فيهم الحماية من التحت وثقالين. الثمن ديالهم 490، هي 9800. voilà هادو هما les motifs لي فيهم. وكاين هاد ال cartables الثمن ديالهم 200 درهم، خفافين ديال الدراري الصغار. كاينين عندنا هاد les blouses، كاين اللي الثمن ديالو 100 درهم وكاين اللي الثمن ديالو 150 درهم. وكاين عندنا هاد les trousses ديال la marque Les Spack، الثمن ديالهم 240 درهم، 4800. وكاين هاد les cartables ديال الدراري الصغار وفيهم les roulants من التحت، الثمن ديالهم 220 درهم، 4400. فيهم بزاف les motifs، كاين هاد الخضر، هاد ال bleu ciel، هاد ال vert eau، كاملين ديال الناس زعما اللي كيقراو في ال primaire. كاين هاد l'orange وهاد الروج. كاينين هاد les cartables اللي دايرين 400 درهم، 8000 ريال. كاينين بزاف ديال les choix ديال les cartables، كل واحد شنو بغا exactement وكل واحد على المقدورة ديالو. كاينين هاد les lunch box دايرين فيهم des promos. voilà ها هما الاثمنه ديالهم، فيهم بزاف ديال les motifs. وكاينين هاد الكيسان ديال البلاستيك، وكاينين هادو مع la paille ديالهم. كاين هاد القريعه ديال الماء، فيهم بزاف ديال les motifs حتى هما. كاين هاد ال rayon هادو ديال الكتوبه، قربت لكم عن بعد باش تعرفوا الثمن ديال كل حاجة، حيت هاد les rayons déjà كانوا عامرين بالناس. كانوا دايرين فيهم des promos. voilà هاي هو كاين كنا كتاب وشحال فيه من ورقة. هنا كاينين عندنا les bureaux ديال الدراري الصغار الا بغيتوهم. هذا الثمن ديالو 2000 درهم، 40000 ريال في هاد المجوره هادو. كاين هذا داير 1200، 24000 ريال. كاين هذا الصغير simple ديال 280 درهم، وكاين هذا داير 600 درهم، 12000 ريال، فيه غير مجر لتحت. وكاين هذا داير 280، هذا داير 250، 5000 ريال. كانت هذه هي الجولة ديالي معكم في مرجان بمناسبة العودة المدرسيه. نتمنى تكونوا استفدتوا وشفتوا العروض اللي كاينه. ما تنساوش تدعموا القناة ب like والاشتراك وتخليو لي الاراء ديالكم في التعاليق. موعدنا في فيديو جديد ان شاء الله.